أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، والعهد ها هنا هو اليمين. قال الشعبي: العهد يمين وكفارته كفارة يمين، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها تشديدها فتحنثوا فيها، وقد جعلتم الله عليكم كفيلا شهيدا بالوفاء، إن الله يعلم ما تفعلون. واختلفوا في من نزلت هذه الآية وإن كان حكمها عاما. قيل نزلت في الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرهم الله بالوفاء بها. وقال مجاهد وقتادة: نزلت في حلف أهل الجاهلية، ثم ضرب الله مثلا لنقض العهد فقال: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة، أي من بعد غزله وإحكامه. قال الكلبي ومقاتل: هي امرأة خرقاء حمقاء من قريش، يقال لها ريطة بنت عمرو بن سعد بن كعب بن زيد مناه بن تميم، وتلقب بجعر، وكانت بها وسوسة، وكانت اتخذت مغزلا بقدر ذراع وصنارة مثل الإصبع وفلكة عظيمة على قدرها، وكانت تغزل الغزل من الصوف والشعر والوبر، وتأمر جواريها بذلك، فكن يغزلن من الغداة إلى نصف النهار، فإذا انتصف النهار أمرتهن بنقض جميع ما غزلن، فهذا كان دأبها. ومعناه أنها لم تكف عن العمل، ولا حين عملت كفت عن النقض. فكذلك أنتم إذا نقضتم العهد لا كففتم عن العهد، ولا حين عاهدتم وفيتم به. أنكاث يعني أنقاضا، واحدها نكث، وهو ما نقض بعد الفتل، غزلا كان أو حبلا. يعني أنقاضا واحدها نكث، وهو ما نقض بعد الفتل، غزلا كان أو حبلا. تتخذون أيمانكم دخلا بينكم، أي دخلا وخيانة وخديعة. والدخل ما يدخل في الشيء للفساد. وقيل الدخل والدغل أن يظهر الوفاء ويبطن النقض. أن تكون أي لأن تكون أمة هي أربى، أي أكثر وأعلى من أمة. قال مجاهد: وذلك أنهم كانوا يحالفون الحلفاء، فإذا وجدوا قوما أكثر منهم وأعز نقضوا حلف هؤلاء وحالفوا الأكثر. فمعناه: طلبتم العزة بنقض العهد بأن كانت أمة أكثر من أمة، فنهاهم الله عن ذلك. إنما يبلوكم الله به، يختبركم الله بأمره إياكم بالوفاء بالعهد، ولا يبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون في الدنيا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة على ملة واحدة وهي الإسلام،
ولكن يضل من يشاء بخذلانه إياهم عدلا منه، ويهدي من يشاء بتوفيقه إياهم فضلا منه، ولا تسألن عما كنتم تعملون يوم القيامة. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا خديعة وفسادا بينكم فتغرون بها الناس فيسكنون إلى أيمانكم ويأمنون ثم تنقضونها فتزل قدم بعد ثبوتها فتهلكوا بعد ما كنتم آمنين. والعرب تقول لكل مبتلى بعد عافية أو ساقط في ورطة بعد سلامة زلت قدمه. وتذوق السوء بما صددتم عن سبيل الله، قيل معناه سهلتم طريق نقض العهد على الناس بنقضكم العهد، ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، يعني لا تنقضوا عهودكم تطلبون بنقضها عرضا قليلا من الدنيا، ولكن أوفوا بها، إنما عند الله هو من الثواب لكم على الوفاء، خير لكم إن كنتم تعلمون. فضل ما بين العوضين، ثم بين ذلك فضل خير لكم إن كنتم تعلمون فضل ما بين العوضين، ثم بين ذلك فقال: ما عندكم ينفد، أي الدنيا وما فيها يفنى، وما عند الله باق. ولنجزين قرأ أبو جعفر وابن كثير وعاصم بالنون والباقون بالياء، الذين صبروا على الوفاء في السراء والضراء. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي. أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني. أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري. حدثنا أحمد بن علي الكشميهني. حدثنا علي بن حجر. حدثنا إسماعيل بن جعفر. حدثنا عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه، فآثروا ما يبقى على ما يفنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. يقول الله تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. لما أمر الله سبحانه وتعالى في الآية السابقة التي قال عنها العلماء إنها أجمع آية في كتاب الله عز وجل، وهي قول الله عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أكد في هذه الآية على أمر عظيم متعلق بالعدل والإنصاف من النفس، وهو الوفاء بالعهود والمواثيق والحذر من نقضها بعد أن توكدت بالأيمان الغليظة. والوفاء بالعهد حث الله عز وجل عليه وأمر به في آيات أخر كثيرة، كما في قوله تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وقال تعالى: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. وقال تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وقال تعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. هذه الآية تكررت في سورتين، في المؤمنون والمعارج.
وقال تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون، إلى غير ذلك من الآيات في وجوب الوفاء بالعهد. وقد ذكر المفسرون أن هذه الآية نزلت في حلف الجاهلية أو في أحلاف الجاهلية، قاله مجاهد كحلف الفضول. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا حلف في الإسلام، وأيما حلف كان في الجاهلية لم يزده الإسلام إلا شدة. يعني الأحلاف الصحيحة التي كانت تعقد في الجاهلية على التعاون على الخير ونصر المظلوم كحلف الفضول. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: في حلف الفضول: لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا ما أحب أن لي به حمر النعم ولو أدعى به في الإسلام لأجبت. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم لا حلف في الإسلام يعني أن الإسلام لا يحتاج معه إلى حلف كما كانوا يفعلونه في الجاهلية، لأن الإسلام جاء بالعدل وإعطاء كل ذي حق حقه. وقيل إن الآية نزلت في بيعة الصحابة للرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. فالبيعة عهد، والراجح في أن الآية تعم كل عهد عاهد عليه الإنسان، حتى قال ابن عباس رضي الله عنهما عند تفسير هذه الآية: والوعد من العهد، يعني إذا وعدت وعدا فكان عليك عهدا. وقال ميمون بن مهران: من عاهدته وفي بعهده مسلما كان أو كافرا فإنما العهد لله تعالى. ومن أعظم ما يجب الوفاء به من العهد بيعة السلطان، وقد فقه ذلك الصحابة رضي الله عنهم. فقد روى الإمام أحمد عن نافع قال: لما خلع الناس يزيد بن معاوية جمع ابن عمر رضي الله عنهما بنيه وأهله ثم تشهد ثم قال: أما بعد فإنا قد بايعنا هذا الرجل على بيعة الله ورسوله، يقصد يزيد، على بيعة الله ورسوله، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الغادر ينصب له لواء يوم القيامة فيقال هذه غدرة فلان. وإن من أعظم الغدر إلا أن يكون الإشراك بالله أن يبايع رجل رجلا على بيعة الله ورسوله ثم ينكث بيعته، فلا يخلعن أحد منكم يزيد ولا يسرفن أحد منكم في هذا الأمر فيكون صيلم بيني وبينه، يعني قطيعة بيني وبينه. وقوله تعالى: ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها مرتبط بما قبله من قوله: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، لأن العهود والمواثيق عادة ما توثق بالأيمان المؤكدة، فهي أيمان مخصوصة. أما الأيمان وهي جمع يمين الذي أشار الله إليها بقوله:
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، فهي أيمان غير التي في هذه الآية، لأن الأيمان التي ذكرها الله عز وجل وذكر لها كفارة، وقال أيضا في شأنها: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. هذه أيمان أخرى. أما الأيمان في هذه الآية فالمقصود بها الأيمان الموثقة للعهود، التي في الغالب العهود توثق بها بأيمان توثق هذه العهود. أما الأيمان المطلقة هذه الذي يحلف الإنسان ويقسم على شيء ثم يرى غيره خيرا منه، فإنه يكفر عن يمينه ويأتي التي هي خير، كما صح ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. فقد قال صلى الله عليه وسلم: إني لأحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها، إني لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وكفرت عن يميني. ولهذا قال الله عز وجل: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. فهذه أيمان أخرى غير الأيمان في هذه الآية. وقوله جل وعلا توكيدها بعد توكيدها، قال الطبري رحمه الله: هذه لغة أهل الحجاز، أما لغة نجد فهي تأكيدها، فتأتي بتأكيد وتوكيد. قال الزجاج: يقال وكدت وأكدت لغتان جيدتان، والأصل الواو والهمزة، الأصل الواو توكيدها، والهمزة تأتي بدل تأكيد، فتأكيد وتوكيد كلاهما قد جاء في اللغة، والآية على توكيدها. وقوله: وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، قال سعيد بن جبير: أي جعلتم الله عليكم شهيدا. وقال مجاهد: جعلتم الله عليكم وكيلا. وقال أبو سليمان الدمشقي: جعلتم الله حفيظا وراعيا لعقودكم. والمعاني في هذا متقاربة. وفي قوله: والله يعلم ما تفعلون، الوعد والوعيد لمن وفى بعهده ولمن نقض، فيجازي سبحانه كلا بما عمل. ثم قال تعالى: وقوله تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت، ثم قال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به ولا يبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. هذه الآية كذلك مرتبطة في المعنى بما قبلها، فهي كما قال مجاهد وقتاده: مثل لمن نقض عهده بعد توكيده، يعني مثل ضربه الله لمن نقض عهده بعد توكيده. وإن كان قد ذكر المفسرون أن المثل مضروب في امرأة من قريش يقال لها ريطة، كانت تأمر جواريها بالغزل، فإذا انتصف النهار أمرتهن بالنقض، فهي تغزل وتنقض. فضرب الله عز وجل بها المثل. لكن الذي يظهر والله أعلم أن المراد بالمثل الوصف دون التعيين، يعني ليس شخصا أو امرأة بعينها، والإشارة إلى أن الشيء الذي يبذل المرء في إحكامه وإتمامه الجهد والوقت الطويلين لا يحسن به أن يعود عليه بالنقض والإفساد،
كما قد يحصل من النساء اللواتي يمضين الوقت الطويل في الغزل ثم لسبب أو لآخر تنقض غزلها، فهو وصف عام وليس معين. فالمرأة هي التي عند العرب تتولى الغزل، فقد تنقض غزلها بعد إحكامه لسفهها. فالله عز وجل نهانا أن ننقض ما تم توكيده، فنكون كمن نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. والأنكاث بفتح الهمزة جمع نكث، بكسر النون سكون الكاف، أي منكوث أي منقوض، وهو يعني يأتي منصوبا على الحال. والدخل قوله جل وعلا دخلا ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم، كما في هذه الآية والآية التي بعدها أو التي بعدها ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم. الدخل بفتحتين، دخل بفتحتين الفساد، والدغل الغش والخيانة. قال الزجاج كل ما دخله عيب فهو مدخول وفيه دخل. وقال غيره الدخل ما أدخل في الشيء من الفساد، فقوله دخلا يعني فسادا، مقصود به الفساد. والمقصود من الآية أن الله تعالى ينهى عن نقض ما عقد وتم على وجه صحيح، ومنه نقض العهود الموثقة بميثاق الله عز وجل وبالأيمان المؤكدة. وضرب مثلا لشناعة نقضها وسفه من فعل ذلك بسفه المرأة التي أحكمت غزلها ثم بعد إحكامه نقضته، كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وقوله جل وعلا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم، أي تجعلون الأيمان خديعة ومكرا تتوصلون بتلك الأيمان إلى ما تريدون، ثم تنقضون بعد ذلك أيمانكم فتكون الأيمان دخلا فاسدة، أي فسادا ومكرا وخديعة. فمن الناس من يتخذ يمينه دخلا، يعني حتى يصدقه الذي أوقع بينه وبينه العهد والميثاق، ثم بعد ذلك يعود بالنقض على هذه الأيمان، فهذه الأيمان تكون دخلا بينه وبين من واثقه. وقوله أن تكون أمة هي أربى من أمة، يعني أربى أزيد وأكثر. فالربا في اللغة إيش؟ زيادة، في اللغة الزيادة، ومعناه ألا يحملنكم على نقض العهد والميثاق، ألا يحملنكم على نقض عهد أو ميثاق عهدتموه أو واثقتموه رؤيتكم أن النقض أنفع لكم، فواجب عليكم الوفاء على كل حال. يعني إذا أوقعتم العهد والميثاق وجب عليكم الإتمام، حتى ولو رأيتم أن في النقض مصلحة لكم. قال مجاهد كانوا في الجاهلية يحالفون الحلفاء، فإذا وجدوا أكثر منهم وأعز نقضوا حلف هؤلاء وأخذوا بحلف أولئك الذين هم أكثر وأعز، فنهوا عن هذا التصرف. وهذا معنى قوله تعالى أن تكون أمة
هي أربى من أمة، يعني أقوى وأكثر وأزيد. ثم قال الله عز وجل: إنما يبلوكم الله به، يعني قيل فيها قولان: إنما يبلوكم الله به أي بالكثرة، وبأن يكون بالكثرة قال بذلك سعيد بن جبير. ومعنى إنما يبلوكم الله أي أن في وجود مصلحة لكم في نقض العهد، إنما هذا من ابتلاء الله لكم. هل تذهبون إلى مصلحتكم وتنقضون العهد، أم تبقون على العهد حتى مع رؤيتكم المصلحة في نقضه؟ الواجب البقاء على العهد والميثاق، حتى لو كان في نظركم أن المصلحة في نقضه، لأن العهد قد أبرمتموه، وهو عهد الله وميثاقه، فلا بد أن تلتزموا به. وقوله عز وجل: ولا يبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون، كما ذكر الله عز وجل ذلك في آيات، كقوله تعالى: الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. وقال تعالى: قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. والمعنى أن الله عز وجل يبين في يوم القيامة ما اختلف فيه الناس، فيجازي كلا بعمله، وهو الحكيم العدل سبحانه. ثم قال تعالى: ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. يبين الله سبحانه في هذه الآية ما اقتضته مشيئته وحكمته من اختلاف الناس. ولو شاء الله أن يكونوا أمة واحدة لفعل سبحانه، لفعل ما شاء، لأن الله سبحانه فعال لما يريد، لا راد لحكمه، ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، كما بين الله عز وجل ذلك في آيات أخرى، كقوله جل وعلا: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. وقال تعالى: ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. وقال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. بما كنتم فيه تختلفون. وقوله جل وعلا: يضل من يشاء ويهدي من يشاء، يبين الله جل وعلا في هذه الآية أنه سبحانه يضل من يشاء بعدله ويهدي من يشاء بفضله، فلا يسأل عما يفعل سبحانه وهم يسألون، كما بين الله عز وجل هذا المعنى في آيات أخرى، كقوله تعالى: ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. وقال تعالى: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. وقوله جل وعلا: ولا تسألن عما كنتم تعملون،
يعني أن الله عز وجل سيسأل الجميع عن أعمالهم ويجازيهم بها، فهو الحكم العدل سبحانه، كما قال جل وعلا: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقوله جل وعلا: ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. بين الله عز وجل في هذه الآية يؤكد النهي مرة أخرى عن اتخاذ الأيمان دخلا، كما في الآية التي سبقت، وعرفنا معنى دخلا بأن فسادا. فنهى الله عز وجل عن أن يتخذ المرء أيمانه سببا لخديعة الناس فتكون الأيمان فاسدة، فهي دخلا بينكم يعني فاسدة، والمقصود بها المكر والخديعة. ومن فعل ذلك فإن في هذا الزلل، فتزل قدم بعد ثبوتها. والقدم كناية عن الوقوع الإنسان، فالإنسان إذا كان يمشي على قدميه فإنه يكون على حالة حسنة، فإذا زلت قدمه وقع وحصل له المكروه. فهنا بين الله عز وجل أن من فعل ذلك بأن اتخذ الأيمان دخلا فإن هذا سبب لوقوع زلل الأقدام، وبعد ذلك يحصل العذاب من الله عز وجل في الدنيا وفي الآخرة. وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم، فيحصل لهم العذاب في الدنيا وفي الآخرة. فعاقبة البغي والظلم ونقض العهود والمواثيق سريعة، فالله عز وجل يوقعها على من فعلها في الدنيا ثم يعاقب عليها في الآخرة، كما قال الله عز وجل: وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. وقوله جل وعلا: فتزل قدم بعد ثبوتها، يدل على أن الإنسان قد يقع في الزلل حتى بعد ثبوت قدمه، فلذلك ينبغي للإنسان المؤمن أن يلهج بالدعاء بأن يثبته الله عز وجل بقوله الثابت، كما كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان يداوم عليه: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. فالقدم قد تزل بعد أن ثبتت، تزل القدم بعد أن ثبتت. فالإنسان ما دام في دار الدنيا فإنه في دار امتحان وابتلاء، فيكون على وجل وخوف من أن تزل قدمه وأن يضل بعد الهداية وأن يحصل منه عدم الوفاء بعهد الله عز وجل. وأعظم عهود الله العهد بتوحيده، ثم العهود الأخرى التي سبق ذكرها في الآيات السابقة. ونقف على قول الله عز وجل: ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.